السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المدرسة الدولية واللي حصل في المدرسة الدولية، طبعا مش هينفع أصرح صراحة باللي حصل عشان اليوتيوب هينفخني، لكن الموضوع مفهوم يعني. المدارس الدولية مش أول مرة نسمع عن حادثة زي دي تحصل فيها، ومش أول مرة نسمع عن حادثة زي دي تحصل في مدارس عموما، لكن لما بتحصل في المدارس الدولية بتبقى بتوجع قوي، لأن في المدرسة اللي بتاخد آلاف الجنيهات ويمكن بتاخد بالدولار ما بتاخدش بالجنيه، لما الأهالي يدخلوا أقساط وجمعيات ويتحرموا ويضغطوا على نفسهم ويطلع عين اللي خلفوهم عشان يدخلوا عيالهم مدارس مش ما فيهاش تعليم جيد، فيها كوميونتي المفروض ان هو كويس، وهو ده الفرق من وجهة نظري. انا ما اظنش ان في فرق في التعليم يعني، او مش مقتنع ان في فرق في التعليم، لكن في فرق في الكوميونتي، ده امر مؤكد. في فرق في نوعية الناس اللي عيالك بيقعدوا معاهم، ده موضوع مفروغ منه. فلما الاهالي يعملوا كل ده وفي الاخر تبقى هي دي النتيجة اللي بيحصلوا عليها، فلا الموضوع بيوجع قوي بصراحة يعني، وبيبقى مقرف. ومن غير كلام كتير ومن غير قر كتير، الحاجات اللي زي دي بتحصل وهتحصل وبتتكرر وهتتكرر، لان العلاج غير رادع، لان العلاج غير رادع بما فيه الكفايه. الغرض من العقوبه المفروض ان هو الرادع، طبعا معاقبه المخطئ والكلام الجميل ده كله، لكن في غرض اساسي من اي عقوبه هو الرادع، انك تخلي الدنيا مش سبهلله، الناس ما ترتكبش الجرائم دي وتفتكر ان هم تاخد لك حكم وبعد كده ينزل في النقض 10 سنين ولا 7 سنين وتتكل على الله. لا، مش سبهلله. فايه الحل؟ الحل ايه بقى؟ الحل تغليظ، يعني واحد اوراقه هتتحل لفضيله المفتي، التنفيذ على عينك يا تاجر عشان يبقى عبره. طب وفين يا عم حقوق يا عم بلا يا عم، انت لما تقرا منطوق الحكم على راي عشماوي، انا كنت بشوف لقاء لعشماوي شفته يعني، جه في طريقي يعني من فتره، بيقول ايه بقى؟ كان بيساله المذيع، مش فاكر مين المذيع، بيقول له انت ما بيصعبش عليك حد وانت بتنفذ عليه الحكم؟ قال له ما هو انا قبل ما الحكم بيتنفذ المنطوق بتاع الحكم والقضيه كلها بتتقرا قدام المتهم، فانت لما تقعد تسمع بقى منطوق الحكم وتسمع القضيه هتبقى عايز تنفذ الحكم مرتين، مره واحده مش هتبقى كفايه. فانت لو حطيت نفسك لحظه واحده ان الولد او البنت دول عيالك، هتبقى عايز تنفذ الحكم مرتين، ومش هيبقى عندك مشكله ان الحكم ده يتذاع على التلفزيون والناس تشوفه، انت مش هيبقى عندك، بالعكس ده انت ده يعني شوف كل ده برضه مش هيشفي غليل. فانا رايي زي ما انا قلت تغليظ العقوبه، وان العقوبه دي تبقى على عينك يا تاجر، خاصه ان العقوبات اللي هي بتاعت 10 سنين والعقوبات اللي هي الخفيفه دي يعني ممكن تخلي البني ادم يروح بقى يجيب حقه بنفسه. هو بقى يعني انا الواد ولا البنت جرى لهم كده والطرف الثاني خد له 10 سنين، لا انا اروح انا اجيب حقه حق ابني بقى ولا بنتي بنفسي بقى، ما دام هي كده. فلا، لازم حل رادع للموضوع ده.